Donc d'abord غادي نشوفوا le service FTP. Le service FTP permet de partager les fichiers bien sûr ou là les dossiers et leur contenu ولكن en utilisant un protocole اللي هو standard ماشي protocole ديال Windows او protocole ديال Linux. C'est un protocole اللي هو standard ال FTP اللي هو كيدير لو transfert de fichiers file transfer protocole de transfert ديال les fichiers. تقريبا كيدير نفس الخدمه ديال لو بارطاج غير هو كيخدم في الانترنت. علاش؟ لانه سي ان بروتوكول اللي هو ستاندارد كلشي ممكن اكسيدي لو كونتوني ديالو بحال ما كياكسيدو ان سيت ويب. تقريبا نفس الشيء. دونك الكونفيغوراسيون ديالو الي تري سامبل. دونك جوست ممكن نديرو configuration مثلا sans authentification يعني ال FTP sans authentification يعني n'importe qui ممكن يدخل. دونك الحاجه الوحيده ما ننساوش هو نديزاكتيفو البارفو سي لينكس سينو راه ما غاديش يخدم. دونك كاين فيه دو زيتاب تو سامبلومون نحتاجو كاع نديرو لا كونفيغوراسيون الا كنا غنخدمو ب FTP sans authentification. دونك il faut juste vérifier ان البروتوكول او الباكيج انستالي. دونك الباكيج اللي غادي نخدمو حنا به في الكور عندنا VSFTPD ولكن كاين دوطخ باكيج حنا غنخدمو بهاد لا فيرسيون هاد VSFTPD ومن بعد نديماري لو سيرفيس وهو لو سيرفيس خدام. دونك نمشي للماشين سيرفر كنترول ال. اول حاجه نتاكد ان هذا البارفو ديزاكتيفي بارفو سي لينكس ونتاكد ان الباكيج انستالي. دونك rpm-q vsftpd. دونك الي ديجا انستالي ونديماري صافي سيرفيس vsftpd ستارت اولا روستارت صافي. الديمارج قال لي اوكي. دونك راه الاف تي بي خدام تو سامبلوم ما كايناش شي حاجه اللي معقده. بالنسبه للكليون ديالو تري سامبل اما نستعمل النافيغاتور ولكن نستعمل هذه المره البروتوكول اف تي بي يعني بلاصه ما ندير اتش تي تي بي غادي ندير البروتوكول ولا غادي ندير اف تي بي. ندير الاف تي بي وندير لادريس ديالو سيرفر اف تي بي اولا نستعمل لا كوموند اف تي بي. دونك غادي نستعملوا لا كوموند اف تي بي و بويسك لاكسي انونيم اما غادي نكتبوا انونيموس اولا نكتبوا اف تي بي ونديروا اي مود باس وغادي يخليني ندخل. دونك غنستعمل لا بروميير ميثود اللي هي غرافيك. نمشي للكليون دونك كونترول ال نفتحوا النافيغاتور. دونك انا اوليو باش ندير اتش تي تي بي غندير اف تي بي دو بوان سلاش سلاش وندير لادريس ديالو سيرفر ديال 172 16 0 1 اونتري وهو دخلني لو كونتيني. دونك لو كونتيني ديال هذا ما فيه والو. دونك حتى هاد الدوسي بيب ما فيه والو. دونك ممكن نديرو ان كونتيني نرجعو للسيرفر ونديرو ان كونتيني. دونك الا مشينا نعرفو فين كاين الكونتيني ديالو غادي نديرو كات على سلاش او تي سي باس دبليو في دي باش نعرفو الاف تي بي فين كاين. نقلبوا على الاف تي بي تيست ها هو اف تي بي. الريبرتوار دو باز ديالو هو سلاش var سلاش اف تي بي. هنا غادي نديرو فيه اللي بغينا. دونك هنا الا درنا ls على سلاش var اف تي بي غادي يبان لي هذاك الدوسي بيب اللي بان لي في النافيغاتور. دابا انا ممكن نكريو وسطو شي حاجه. دونك ممكن ندير باتش اف تي بي ونسمي مثلا فيشي اف تي بي 1.txt وندير اف تي بي 2.txt انسي دو سويت. الا رجعنا هنايا
نديرو اكتواليزي، غادي يبان لي فيشي وممكن نفتحهم وممكن تيليشارجيهم. صافي، سي تري سامبل. نشوفوا دابا الدوزيام ميثود نستعملوا لا كوموند اف تي بي، لا كوموند كليون. سي اون كوموند كليون اف تي بي. دونك بار ديفو اني با انستالي في هاد سانتوس. دونك نجيو هنايا غادي نستعملوا اف تي بي ونديروا لادريس ديال لو سيرفور. غنخرج لي ايرور غيقول لي اف تي بي ني با انستالي، لا كوموند انتروفابل. غادي نانستاليها دونك نفس الطريقه. دونك ار بي ام اسباس ما اف في اش اسباس، وكنمشي نجيب لو شومان ديال الاف تي بي. كنمشي نقلب على الاف تي بي، ها هو اونطري انستالات الاف تي بي. ودابا ندير اف تي بي وغيطلب مني اما غادي ندير له نكتب له انونيموس وندير اي مود باس اونطري. الا درت دابا هنا ls غادي يبان لي اف تي بي 1.txt اف تي بي 2 ولو دوسي بيب. دونك كندير فقط انونيموس او لا اف تي بي. باش نخرج ندير كويت. بالنسبه للسيرفر افيك اوثنتيفيكاسيون نديرو في ان اوتر فيديو باش يكونوا لي فيديو سيباري.